السلام عليكم، أهلا بيكم في فيديو جديد. كتير مننا سواء كان شغال في مجال المونتاج أو شغال كفريلانس في تعديل الفيديوهات بيحتاج لحاجة اسمها ملحقات المونتاج. وملحقات المونتاج دي بتكون أو موسيقى أو خلفيات متحركة أو ساوند إفكت. وأنا في فيديو النهاردة جايب لك أفضل 3 مواقع للحصول على ملحقات المونتاج. بدون أي كلام كتير متنساش تصلي على النبي وتدعمنا باللايك وتشترك في القناة، ويلا بينا نبدأ الفيديو. اول موقع معانا وهو موقع ميكس كيت. الموقع ده يعتبر من احسن المواقع اللي تقدر تجيب منها اي موسيقى او فيديوهات او مؤثرات صوتيه علشان تدعم الفيديو بتاعك وتخلي فيه حيويه زي ما انت شايف. اول حاجه نضغط على ستوك فيديو. زي ما انت شايف فتح لي الصفحه دي اللي بتحتوي على مجموعه من الفيديوهات اللي اقدر استخدمها كمقدمات او نهايه للفيديو، سواء كانت في اي مجال، سواء كمجال الرياضه او مجال المكياج وغيرها من الفيديوهات. لو ضغطت مثلا على فيديو الشخص اللي بيتمرن هيفتح لي الفيديو بالشكل ده، وبعد كده اضغط على الداونلود وهينزل لوحده معاك بكل سهولة، وكده يبقى معاك فيديو بجودة عالية وبدون حقوق نشر. لو مثلا انت الفيديو بتاعك بيتكلم عن الطبيعة هتروح فوق وتضغط على ناتشور، هتلاقيه جابلك مجموعة من الفيديوهات اللي تقدر تستخدمها وانت بتتكلم عن الطبيعة وبجودة عالية بتوصل لجودة ال 4K. لو جيت مثلا وضغطت على لايف ستايل هيجيب لي مجموعة من الفيديوهات لأساليب حياة مختلفة لكل شخص، سواء كانت رياضية أو عائلية. لو جيت بعد كده ضغطت على انيمالز هيجيلي مجموعة من الفيديوهات لحيوانات لو انت فكرة الفيديو بتاعك عن الحيوانات. لكن لو انت الفيديو بتاعك بيتكلم عن الاكل والمطاعم فما تقلقش، هتروح تضغط على فود هتلاقيه جابلك مجموعة من الفيديوهات عن الاكل اللي تقدر تستخدمها بكل سهولة في الفيديو بتاعك. تاني حاجة معانا هنروح نضغط على ستوك ميوزك، هيفتح الصفحة دي اللي انت هتلاقي فيها مجموعة من الموسيقى اللي بدون حقوق نشر. لو رحت بعد كده ضغطت فوق جينري واخترت سينيماتيك هتظهر مجموعة من الموسيقى السينماتية اللي بدون برضك حقوق نشر. طب انت مثلا الفيديو بتاعك فيه دراما او حزن او سعادة وانت عايز الموسيقى دي بس بدون ما تقعد تدور عليها، هتروح على مود وتختار اي واحدة. انا مثلا هختار دراماتيك، هيجيب لي مجموعة من الموسيقى الدرامية اللي بدون حقوق نشر برضه. وصلنا لأهم عنصر في الفيديو وهو المؤثرات الصوتية اللي هي بتعتبر اللي بتدي الروح للفيديو. هنضغط على ساوند افكت. زي ما انت شايف كده الواجهة برضو بسيطة جدا، زي ما انت شايف كده عندي صف فوق من الخيارات اللي ممكن اختار منها. انا مثلا هضغط على ناتشر واختار اي حاجة سواء كانت المطر او غيرها، هيجيلي مجموعة من المؤثرات الصوتية كلهم في مكان واحد وبدون حقوق نشر. لو جيت مثلا وضغطت على انيمالز هيجيلي مجموعة من أصوات الحيوانات ودي بتعتبر من أكثر المؤثرات الصوتية استخداما، خاصة لو انت الفيديو بتاعك عن الحيوانات أو كان فيديو وثائقي. وصلنا لآخر حاجة معانا في الموقع ده وهي الفيديوهات، ولكن الفيديوهات دي بتختلف عن الفيديوهات اللي كانت في الأول، إن الفيديوهات دي اللي بعمل بيها انترو أو بتكون قناة الاشتراك. لو ضغطت على أول فيديو هيفتح لك مجموعة من الفيديوهات اللي انت تقدر تستخدمها كانترو في القناة بتاعتك. لو جيت ضغطت فوق على يوتيوب هيجيب لك مجموعة من كرومات الاشتراك زي ما انت شايف كده. عندك بقى مجموعة كتير من كرومات الاشتراك ان ممكن تنهي بيها او ممكن تبدأ بيها الفيديو اصلا. انا مثلا هضغط على دي وبعد كده اضغط على داونلود وزي ما انت شايف كده بدأت تنزل معايا بطريقة سهلة جدا. تاني موقع معانا هو موقع بيكسل، والموقع ده للأسف بيحتوي على صور وفيديوهات بس. الموقع ده مجاني بالكامل. هاجي اضغط على فوتوز واكتب في البحث فولكانو، هيظهر لي مجموعة من الصور للبراكين وهي بتنفجر أو هي خامدة وفي حياة عليها وغيرها من الصور الطبيعية اللي تقدر تستخدمها في الفيديوهات بتاعتك بسهولة جدا. تاني حاجة معانا في الموقع ده وهي الفيديوهات، هروح أضغط على فيديوز هيظهر لك مجموعة من الفيديوهات والمناظر الطبيعية وغيرها من الفيديوهات التانية اللي ممكن تستخدمها واللي بتكون بجودة عالية وبدون حقوق نشر. لو جيت في الفيديوهات وكتبت في البحث فورست ادفنتشر هيظهر لك مجموعة من الفيديوهات لناس وهي بتخيم وبتعمل مغامرات في الغابة واللي انت تقدر تنزلها بكل سهولة.
وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تدعمنا باللايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتصلي على النبي. وفي أمان الله، أشوفكم في الفيديو الجاي.